يتيح لنا اليوم بصدور 5 منتجات جديدة، وهي الكفاءة الاستثنائية والموهبة ومستثمري الأعمال، بالإضافة إلى رواد الأعمال وملاك العقار. وهذه صدور نظام الإقامة المميزة يصدر مع التزامن معه بعض المزايا الإضافية التي منحت لحاملي الإقامة المميزة، وبهذا يكون الاختلاف هو في بعض المزايا للاستقرار في المملكة. فعلى سبيل المثال أعيد تعريف الأسرة لحامل الإقامة المميزة بإضافة الوالدين كتابعين، ورفع الحد الأعلى للتابعين من الأبناء إلى 25 سنة، والهدف من ذلك هو يعني مساعدتهم في الاستقرار في المملكة ووجود بيئة مناسبة لهم في تواجدهم في المملكة.